أيها الأحبة الأكارم، نحن وإياكم مع سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، واليوم يوم مختلف نذكر فيه أروع الأمثلة وأجملها وأحلاها وأبهاها من سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، وتلك المواقف البطولية التي جرت من الصحابة رضي الله عنهم. توقفنا وإياكم في غزوة أحد، وذكرنا مبادئ تلك الغزوة وكيف عبأ النبي صلى الله عليه وسلم الجيش وبدأت المعركة، ثم كان تلك المفازة من بني عبد الدار حينما استلموا لواء المشركين وناضلوا عنه وقتلوا عن بكرة أبيهم، وبدأ القوة من المسلمين على المشركين حتى أثخنوا فيهم، فذكروا أروع الأمثلة كأمثال أبي دجانة حينما كان يربط العصابة الحمراء على جبينه، وكانوا يقولون إذا ربط تلك العصابة فكأنه يقاتل حتى الموت. فقاتل أبو دجانة، وكانوا يصفون قتاله ما التقى به أحد من المشركين إلا قتله، يضربه بالسيف بوعد من رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم ذكروا أروع البطولات من حمزة بن عبد المطلب عم النبي صلى الله عليه وسلم، فكانوا قالوا كأنه كالليث الهائج الذي ما يجد أحدا أمامه إلا قتله. وفي هذا الإثخان وهذه القوة والبسالة والتضحية بدأت قوى المشركين تضعف وتنكسر. في هذه المواقف أيها الأحبة كان هناك السيطرة على المعركة بأكملها، منها جبل الرماة، حينما وصى النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة الذين بقوا في جبل الرماة وقال لهم لا تنزلوا ولو ترون تخطفتنا الطير. ثم في تلك اللحظات ثبتوا مواقفهم، فكان خالد بن الوليد مع جيش المشركين يريد أن يرتقي ذلك الجبل، فما استطاع من شدة بسالة المسلمين وقتالهم ورميهم بالسهام عليه. كذلك أيها الأحبة بدأت علامات الهزيمة على المشركين، فبدأوا يفرون من أرض المعركة، ثم بدأ الأرض تنكشف للمسلمين من جبل الرماة، ورأوا النساء قد رفعن ثيابهن ورأينا الخلاخل من شدة إسراعهن ألا يؤسرن في المعركة. وبدأ تبان الموقف أن النصرة والتمكين للمسلمين، وأن القوة للمسلمين، وأن النصر كنصر بدر سوف يجري. وفي هذه اللحظات عندما انكشف الأرض لجبل الرماة والقادة الذين كانوا على ذلك الجبل، فرأوا بعض المسلمين يأخذون بعض الغنائم. في هذه اللحظة تبين للمسلمين ظنا منهم أن المعركة انتهت، وأن أصبحت هناك الغنائم توزع، ولذا أنزل الله جل وعلا في وصف تلك الحالة منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، حتى قال أحد الصحابة والله ما كنا نتوقع أن أحدا من الصحابة يريد الدنيا حتى أنزلت تلك الآية. فلما رأوا تلك الغنائم القادة والجيش الذين كانوا على جبل الرماة اختلفوا مع عبد الله بن جبير، وقالوا إن القوم يأخذون غنائمهم فلنذهب ونأخذ معهم، فقال لا نتحرك إلا بأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. فما تحرك عبد الله بن جبير أبدا، بل أنه انتظر حتى ينظر أمر النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن مجموعة ليست بالقليلة، قيل أن عددهم ما يقارب 50 نزلوا من جبل الرماح، فضعف ذلك المكان القوي الذي كان يحمي ظهر النبي صلى الله عليه وسلم. وعند هذه اللحظات وعند قلة الجيش قام خالد بن الوليد وارتقى من خلف الجبل وصعده من خلف الجيش حتى بلغ جبل الرماة فقتلهم عن بكرة أبيهم. فقتل عبد الله بن جبير وغيره من الصحابة الذين كانوا يحمون ظهر النبي صلى الله عليه وسلم. وكان هذا الخطأ الذي وقع من المسلمين في جبل الرماة كان موقفا عظيما فادحا انكشف فيه المعركة بأكملها. فلما ارتقى خالد بن الوليد بدأ يرمي بالسهام والنبال على رسول الله صلى الله عليه وسلم والصحابة. في هذا الموقف أيها الأحبة اختلط الأمر وانقسم الناس إلى طوائف، فطائفة اتجهت إلى المدينة
وطائفة اجتمعوا مع بعضهم البعض لكي يحموا أنفسهم، وطائفة اقتربوا من النبي صلى الله عليه وسلم. في هذا الموطن رأى النبي صلى الله عليه وسلم التشتت والتشرذم والتفرق الذي جرى للصحابة، فما كان معه إلا أمرين: إما أن يذهب بالمفازة اللي معه حتى يجتمع مع غيره من المسلمين، ولكن لابد أن ينادي بصوته فيكشفه المشركون أنه موجودا في ذلك الموطن، وإما أن يخرج بمفازة التي معه 9 نفر، 7 من الأنصار و2 من المهاجرين، إلى مكان آمن ويفصل الله جل وعلا بينه وبين قومه وأصحابه. فما كان من النبي صلى الله عليه وسلم إلا اختار الأمر الأول، وعاد يبحث عن الصحابة ليجمعهم. في ذلك الموطن أيها الأحبة نادى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: أنا رسول الله، لينادي بقومه، فسبق صوته للمشركين دون المسلمين، فتوجه قاتلهم الله المشركين على النبي صلى الله عليه وسلم. وهنا لحظات حاسمة وعظيمة، حتى قال النبي عليه الصلاة والسلام لل9 الذين معه: من يقاتل عني وله الجنة. ثم بدأ النبي صلى الله عليه وسلم يرمي نبله لسعد بن أبي وقاص ويقول: ارمي فداك أبي وأمي، يقوله النبي صلى الله عليه وسلم. فما كان سعد يأخذ سهما من السهام يرميها إلا وتصيب بها مشركا. في ذلك الموطن، وعليكم السلام ورحمة الله، في ذلك الموطن يا أيها الأحبة قام 7 من الأنصار يدافعون عن النبي صلى الله عليه وسلم، فأتى الأول فقاتل حتى قتل، ثم أتى الثاني فقاتل حتى قتل، ثم الثالث والرابع، حتى بلغ 7 كان آخرهم ابن السكات، قاتل أمام النبي صلى الله عليه وسلم حتى قتل. فدمعت عين رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: والله ما أنصفنا بين أصحابنا، لأن الذين ماتوا بين يديه مرة واحدة من الأنصار. ثم بعد ذلك قام حنظلة ويقول، وقام طلحة رضي الله عنه ويقول: أنزل رأسك يا رسول الله، فداك أبي وأمي، لا يصيبك سهما من المشركين. وفي ذلك الموقف العسير ما بقي معه إلا 2. قام المشركون يقتربون من النبي صلى الله عليه وسلم، منهم رجل يقال له أبو قمأة، ثم أخذ أبو قمأة صخرة عظيمة وبيده سيفه، ثم رمى به جبين النبي صلى الله عليه وسلم فكسرت رباعيته، ثم أخذ بسيفه فضربه على كتفه كان يشتكي منها شهرا كاملا، ثم ضربه مرة أخرى على رأسه فدخل المغفر في جبين النبي صلى الله عليه وسلم. وما زال طلحة يدافع عن النبي صلى الله عليه وسلم ويحميه من السهام والنبل الذي يرمى عليه صلى الله عليه وسلم. في ذلك الموقف العسير بدأ أن الخبر ينتشر بين الصحابة أن النبي صلى الله عليه وسلم قد مات، وبدأ الانهزام في قلوب بعض الصحابة، حتى أن بعضهم أسقط سيفه بين يديه وأغشي عليه، ومنهم من مات كمدا وغيظا. ومن الروايات أن من شدة اختلاط الأمر أن بعض الصحابة قتلوا بعض أخوانهم. في هذا الموقف العصيب أيها الأحبة، وتشتت المسلمين وسقوط النبي صلى الله عليه وسلم، بدأ الأمر يأتي بتلك البطولات العظيمة. أنس بن النضر لما سمع بالخبر أخذ سيفه ثم مر على أصحابه وقالوا: ما تفعلون؟ قالوا: مات رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فلنمت على ما مات عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقاتل حتى قتل رضي الله عنه. ثم في هذه اللحظات بدأ يقترب بعض الصحابة من النبي صلى الله عليه وسلم، فأول من وصله أبو بكر وأبو عبيدة. ولما قربوا من النبي صلى الله عليه وسلم وإذا الدماء عليه، فقال عليه الصلاة والسلام: عليكم بأخيكم طلحة فقد وجب. يعني اشتد عليه السهام والرماح حتى سقط بين يد النبي صلى الله عليه وسلم، فحملوه حتى أقعدوه، ثم قاموا ورأوا النبي صلى الله عليه وسلم الدم يسيل على وجهه، فأراد أبو بكر رضي الله عنه لينزع ما في جميل النبي صلى الله عليه وسلم، فقال أبو عبيدة: ناشدتك الله إلا تركتني أن أنزع ما في جبين النبي صلى الله عليه وسلم. فقام أبو عبيدة فنزعه بثنيته الأولى، فسقطت ثنية أبو عبيدة رضي الله عنه،
ثم قام أبو بكر لينزع الأخرى، فقال أبو عبيدة: ناشدتك الله إلا تركتني أنزعها من الرسول صلى الله عليه وسلم. فنزل أبو عبيدة ونزعها بثنيته الأخرى، فسقطت ثنيتاه حينما كان ينزع المغفر من جبين النبي صلى الله عليه وسلم. تلك المواقف العظيمة قال النبي صلى الله عليه وسلم: لن يفلح قوم شجوا رأس نبيهم فأنزل الله: ليس لك من الأمر شيء. فكان صلى الله عليه وسلم يدعو ويكثر: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. في هذه المواقف العظيمة بدأ الصحابة يلتفون حول النبي صلى الله عليه وسلم. قام مالك ابن سنان فلما رأى الدم لا زال ينزف فذهب إلى جبينه وامتص دم النبي صلى الله عليه وسلم ليقف، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: مجه. فقال: والله ما أمجه يا رسول الله. ثم بلعه فقال: من يريد أن يرى رجلا شهيدا يمجي على الأرض فلينظر إلى هذا. في هذه المواقف أيها الأحبة لا زال الصحابة يلتفون. ومن البطولات العظيمة أم عمارة رضي الله عن أم عمارة، لما شافت الموقف واحتدم الأمر قامت بسيفها رضي الله عنها تقاتل، فقام أبو قمعة قاتله الله فضربها على كتفها حتى سال الدم، ثم قربت من النبي صلى الله عليه وسلم فجلس النبي صلى الله عليه وسلم يدعو لها. في هذه المواقف وفي هذه الأزمة الشديدة التي مرت على النبي صلى الله عليه وسلم بدأ الصحابة يلتفون أكثر وأكثر حول النبي صلى الله عليه وسلم. وعند التفافهم مع النبي صلى الله عليه وسلم ما رأى من النبي صلى الله عليه وسلم إلا أن يذهب إلى شعب بجوار المعركة لكي يسلم من يسلم من الصحابة مع النبي صلى الله عليه وسلم. وعند هذا الموقف توجه النبي صلى الله عليه وسلم إلى شعب وأراد أن يحمي صحابته معه حتى يسلموا قليلا. وفي هذا الموطن كانت تلك المواجهة الأخيرة من المشركين على المسلمين، وكانوا هذا الشعب مرتفع قليلا عن الأرض، فلما رآهم دعا عليهم النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قام سعد كعادته فأخذ بسهامه يرميه السهم وراء السهم، ما أن يرمي سهما إلا ويسقط أحدا من المشركين، حتى أرجعهم وذهبوا عن النبي صلى الله عليه وسلم. في هذه المواطن أيها الأحبة وجد أبي أمية بن خلف في موقف يريد مقتل النبي صلى الله عليه وسلم، فتوجه وقال: أين محمد؟ ثم لما قرب من النبي صلى الله عليه وسلم ورآه النبي صلى الله عليه وسلم على ضعفه وإصابته فرآه يقول: لا نجوت إن نجا، فأقام صلى الله عليه وسلم ثم أخذ الرمح فوجد بين صدغه مسافة قليلة فرمى النبي صلى الله عليه وسلم فأصابت مقتله، ثم نزعه أبو أمية بن خلف وعاد إلى قومه وقال: والله لو بصق علي محمد لقتلني، فما مات إلا بالسرح حينما عادوا إلى مكة. في هذه المواطن أيها الأحبة قام الصحابة يحمون النبي صلى الله عليه وسلم وينقذون من ينقذون من الصحابة ويلتفون حول النبي صلى الله عليه وسلم. وبعد ما انهدأت المعركة وفر من فر من المشركين قام أبو سفيان وكان قائد المشركين وقال: أفيكم محمد؟ فما تكلم أحد. فقال: أفيكم أبو قحافة؟ فما تكلم أحد. فقال: أفيكم عمر بن الخطاب؟ فما تكلم أحد. فقال لأصحابه: لقد كفيتم، يعني ماتوا. فقال عمر بن الخطاب: بل هم أحياء أخزاك الله ولأعدائك. ثم بعد ذلك وقف أبو سفيان وقال: أعلو هبل. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا تجيبوه؟ قالوا: وما نقول يا رسول الله؟ قولوا: الله أعلى وأجل. فقال: لنا العزة ولا عزة لكم. فقال أبو سفيان فقال: أعلو هبل مرة أخرى. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قولوه لنا العزة ولا عزة لكم. فقال أبو سفيان: يوم كيوم بدر. فقال: ألا تجيبوه؟ قالوا: ما نقول. قال: لا سواء، قتلاكم في النار وقتلانا في الجنة. ثم قام أبو سفيان ونادى عمر وقال: هل بالله لا زال محمد حيا؟
قال نعم. قال والله إنك أبر عندي من ابن قمأة وأصدق. ثم ذهب أبو سفيان وخرج من المعركة ومن معه من المشركين الذين سلموا. ثم كان من المواقف العظيمة أم سلمة وعائشة رضي الله عنها يبحثون في القتلى ويسقونهم ويعالجونهم، وكانت هذه عادة العرب أنهم يأخذون في علاجهم وسقياهم من النساء. في هذا الموقف أيها الأحبة بدأ النبي صلى الله عليه وسلم يعد من الصحابة، فقتل ما يقارب من 70 رجلا، وكان ما يقارب من 65 منهم رجلا من الأنصار، و4 أو 5 من المهاجرين. كذلك الذين قتلوا من المشركين ما يقارب من 37 رجلا، وخرجوا ولما أخذوا مسافة ليست بالطويلة وإذا بالملائكة تنزل على النبي صلى الله عليه وسلم وقد عاد إلى المدينة، فقال أوضعتم أسلحتكم؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم نعم. فقال فإن الملائكة لم تضع أسلحتها، وإن الله يأمرك أن تذهب بمن قاتل معك في أحد إلى حمراء الأسد. فلما تاه الأمر أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالصحابة الذين قاتلوا معه فقط ولا يشارك معهم أحد. فكان بعض الصحابة رضي الله عنهم يحمل على بطنه على ناقته أو على خيله من شدة الجراح طاعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فبلغوا حمراء الأسد، فلما بلغ الصوت عند المشركين أن الصحابة يريدون إدراكهم كانوا يفكرون في العودة على المدينة، فقطعوا تلك الفكرة وعادوا إلى مكة المشركين. وكان فيه اختلاف بين أهل السير هل كانت معركة أحد هزيمة أو انتصارا، فكان الاختلاف بسبب عدد القتلى، فالقتلى في المسلمين أكثر من ذلك. ولكن من ردوا على ذلك أنه نصرا، فإن المعارك إذا حدثت فإن الجيش المنتصر يبقى في موطنه 3 أيام حتى يبين موقفه وشجاعته وبطولته، فإن المشركين ما انتظروا ولا ساعة واحدة في ذلك اليوم. كذلك أيها الأحبة ظنا أنه هزيمة، فإنهم لم يغنموا شيئا المشركين من الصحابة رضي الله عنهم، بل أن بعض الغنائم اكتسبوها الصحابة من المشركين حينما فروا بعضهم. ولذا الذي رجحه كثير من أهل العلم أن غزوة أحد هي ابتلاء للمسلمين وانتصار، ابتلاء لما جرى في جبل الرماة أيها الأحبة، بأن الخطأ الذي قد يجري من بعض الأمة يكون أثره على الأمة بأكملها. وجبل الرماة أيها الأحبة هو الذي يبين المنهج، بأن كم من أناس يحتقر عمله ولا يعلم أنه يسد ثغرة من ثغار الإسلام. فهذا هو جبل الرماة، كان يسد ثغرة عظيمة، كان يظن أنه أقلهم عددا وقوة ومكانة، فحينما اختل ذلك الموقف اختل المعركة بأكملها. ولذا ينبغي أيها الأحبة أن يلتزم الإنسان بموطنه خدمة لدين الله. الأم التي تربي أبنائها في دين الله والله أنها من جبل الرماة. المعلم الذي ينصح أبناء المسلمين فإنه من جبل الرماة. الإمام الذي يصلي بالمسلمين ويذكرهم بالله فوالله أنه في جبل الرماة. كل ناصح وغيور وصادق يقدم شيئا ولو شيئا يسيرا لأمة محمد فهو في جبل الرماة. ولو خذل ذلك الجبل والله كم تهدم. حينما قامت الجزائر أيها الأحبة على تغريبها من فرنسا وأرادوا نزع الحجاب، فحينما كان ذلك المحفل يريدون فيه انطلاقة نزع الحجاب، خرج أولئك الفتيات اللتين كن يحفظن كتاب الله في الدور. ولذا أقول أيها الأحبة الله لا يأتي الإسلام من قبلك، ولينظر الإنسان ماذا يقدم لدين الله. الصحابة رضوان الله عليهم ضحوا بالغالي والنفيس أرواحهم ودماءهم وأموالهم وكل ما يملكون. ماذا قدمنا لدين الله؟ ماذا بذلنا لدين الله؟ ماذا صنعنا لنقف بين يدي الله ليكون لنا حجة قليلة حينما يأتي أعداء الدين والملة من المنافقين والفجار والكافرين واليهود والنصارى لحرب هذا الإسلام في كل بلد وفي كل مكان؟ ماذا نصنع؟ لذا أقول أيها الأحبة ينبغي الإنسان أن يقدم، أن يبذل، أن ينصح، أن يوجه، أن يثبت أيها الأحبة. يا عباد الله اثبتوا، أيقنوا بأن النصر قادم وأن دين الله منصور. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم، والله
ليس أنا ولا أنت ولا أحد من البشر، الله جل جلاله هو الذي ينصر دينه، ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المنافقون ولو كره كل عدو لهذا الدين. حينما تنظر إلى تلك المواقف في غزوة أحد والله أنك تعجب، كم قتل وكم اختل وكم أصاب ما أصاب النبي صلى الله عليه وسلم بسبب خطر، غفر الله لهم وتجاوز عنهم. كم من أمة الإسلام تخذل من أبنائها، كم من أمة الإسلام يحتاج كلمة أو نصيحة أو إرشاد أو توجيه أو ثبات، ثم بعد ذلك يأتي الإسلام من قبلك، يأتي الهزيمة من قبلك. ولذا ينبغي أيها الأحبة الإنسان لا يقف، ينفق ويدعو وينصح ويثبت ويفعل كل خير لعلها تكون الكلمة التي تنصر بها أمة محمد. البخاري يا عباد الله أصح كتابا بعد كتاب الله جل في علاه. ما هي قصته وما هي موقفه؟ ابن راهوية كان معه محمد بن إسماعيل البخاري، فكان يقول: هل أحدنا يجمع أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في كتاب واحد؟ فقام لها الجهبذ محمد بن إسماعيل البخاري وجمع الكتاب، فكان أصح كتابا بعد كتاب الله. كلمة نصيحة بسيطة من ابن راهوية أثرت وأصبحت تغير في الأمة. وكم من الأمة ولودا تنصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. هذا أحمد بن حنبل وهذا الإمام الشافعي وهؤلاء المذاهب الأربعة وغيرهم من أئمة الأعلام الذين نصر الله بهم الدين وأعز بهم الدين. وأقولها بالملء فيه أن في بني عمي رجال، أن هناك من بيده من ينصر أمة محمد ويبذل الغالي والنفيس من وقته وروحه وعقله وفكره وكل شيء يملكه لدين الله جل وعلا. اللهم اجعلنا من أنصار دينك، اللهم اجعلنا من أنصار دينك، اللهم اجعلنا من أنصار دينك. اللهم إنا نسألك إيمانا يا رب العالمين لا ينفذ. اللهم إنا نسألك الثبات حتى الممات، اللهم إنا نسألك الثبات حتى الممات، اللهم إنا نسألك الثبات حتى الممات يا رب العالمين. اللهم زين الإيمان في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين يا رب العالمين، اللهم اجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تنصر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انصر إخواننا المرابطين على الثغور، سدد رميهم، مكن لهم من عدوك وعدوهم يا رب العالمين. اللهم ارفع البلاء عن أمة محمد، اللهم ارفع البلاء عن أمة محمد. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء اللهم أشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا لكل خير، اللهم أعنه ونائبه. اللهم أرهم الحق حقا وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل باطلا وارزقهم اجتنابه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.